الشخير، الصوت المزعج اللي بيطارد البشرية من مئات السنين ولحد يومنا هذا، وتسبب في توتر علاقات وإنهاء أخرى. معظمنا أو حوالي 50% من البشر بيشخر أو هيشخر في مرحلة ما من حياته، والشخير منتشر بنسبة 40% للرجال و24% للسيدات، ويبدأ يحصل بصورة أقل بعد سن ال70. لكن الشخير في الأطفال تم ربطه بمشاكل زي تغيرات المخ وتغير في السلوك. ممكن الشخير يكون حاجة عادية وغير ضار، لكنه ممكن يكون علامة على شيء أكثر خطورة. طب يا ترى ايه اللي بيسبب الشخير وامتى يكون مشكلة محتاجة علاج؟ فانزل اعمل لايك وتابع الفيديو ده للنهاية. بتتراوح جودة أو قوة الشخير من أول صوت صفارة طفيف لحد هدير جرارات مزعج لا يتوقف، لكن كل أنواع منشأها جهاز تنفسي، واللي فيه أنسجة لينة أو رخوة، واللي جزء منها بيكون مسؤول عن الصوت والكلام. لما العضلات اللي حوالين الأنسجة دي يحصل لها ارتخاء بيحصل ضيق لمجرى الهواء، ومع بعض العوامل التانية زي الاحتقان والسمات التشريحية للرأس والرقبة وكمان وضعية النوم، كل دي عوامل بتزود تقلص وضيق ممر الهواء وتسبب الشخير. كل ما كان في ضيق بالجهاز التنفسي كل ما كان تدفق الهواء أقوى، وبالتالي اهتزاز الأنسجة الرخوة أو اللينة يزيد، ويطلع لنا المعزوفة الجميلة التي لا تنتهي حتى الصباح. لو جينا نشوف ايه اهم اسباب الشخير، هنلاقي ان احد اهم الاسباب هو التدخين، لانه بيخلي الاغشيه المخاطيه لمجرى الهواء جافه. سبب تاني للشخير هو الاصابه بالبرد او الحساسيه، واللي بتسبب زياده الافرازات اللي بتسد مجرى الهواء. كمان تضخم اللوز واعوجاج الحاجز الانفي سواء كان موجود منذ الولاده او نتيجه حادث، والاعوجاج ده برضه بيؤدي لسد مجرى الهواء. احد الاسباب برضه ممكن يكون بعض الادويه اللي بتسبب ارتخاء العضلات اللي حوالين مجرى الهواء. النوم على الظهر بيزود فرص انسداد مجرى الهواء لان اللسان بيرجع لورا شويه. وجود الحنجره في مكان منخفض بالحلق عند الرجاله بيخلي عندهم فرص مضاعفه لحدوث الشخير اكتر من السيدات. واخر الاسباب ان الشخص يكون عنده تضخم بلسان المزمار او اللغلوغ وسقف الحلق. زي ما قلنا معظمنا بيشخر في مرحله ما من حياته، لكن الشخير المزمن هو احد اهم علامات اضطراب النوم المعروف باسم انقطاع التنفس الانسدادي اثناء النوم او obstructive sleep apnea، واللي بيصيب حوالي ربع البالغين، لكن 80% منهم في العاده مبيبقاش عارف انه مصاب بالمشكله دي. مش بس الشخير شيء مزعج ومؤذي للغير، لكن كمان ممكن يؤدي لمشاكل خطيره للشخص نفسه، خاصه مشاكل القلب والاوعيه الدمويه. انقطاع التنفس الانسدادي اثناء النوم بيحصل عاده بسبب انسداد في مجرى الهواء، واللي بيتميز بشكل اساسي بتوقف التنفس اثناء النوم. كمان في نوع تاني من توقف التنفس اثناء النوم واللي بيسمى توقف التنفس المركزي، وده بيحصل نتيجه فشل المخ او مراكز التنفس في المخ مؤقتا في تنظيم تنفس الجسم. والحالة المرضية دي مش منتشرة قوي، وعادة الشخير فيها بيكون أقل. الأشخاص اللي عندهم obstructive sleep apnea أو انقطاع النفس الانسدادي أثناء النوم ممكن يحصل لهم توقف عن التنفس لمدة 10 ثواني أو أكتر قبل ما الشخص يصحى ويرجع يتنفس طبيعي. في أحيان كتير الشخص ما بيكونش مدرك للي حصل، وإنه بيصحى أكتر من مرة أثناء النوم بسبب توقف التنفس. وأثناء فترة توقف التنفس الشخص يطلع منه صوت شخير أو اختناق. بعض الحالات المرضية بيحصل لها توقف تنفس 5 مرات في الساعة، وفي الحالات المرضية الشديدة ممكن يحصل أكتر من 30 مرة، ودي مشكلة كبيرة لأن أنسجة وخلايا الجسم بيوصل لها أكسجين أقل، وكل ما زادت فترات نقص الأكسجين بتبدأ خلايا الجسم في إفراز الاستريس هرمونز أو هرمونات التوتر، وده عشان تعمل ضيق في الأوعية الدموية عشان تزود الدم المحمل بالأكسجين للأعضاء الحيوية، وبالتالي هيزيد ضغط الدم ويزيد الحمل على عضلة القلب. وهو ده سبب ارتباط انقطاع النفس الانسدادي اثناء النوم بمشاكل ارتفاع ضغط الدم ومشاكل القلب والاوعيه الدمويه الاخرى. ممكن كمان صعوبه التنفس وقله الراحه والنوم تسبب للشخص صداع شديد وانخفاض بالتركيز والتعب والارهاق المزمن. طب ايه الاسباب او العوامل اللي بتزود فرص اصابه الشخص بانقطاع التنفس الانسدادي اثناء النوم؟ احد الاسباب هيكون ان الاشخاص اللي عندهم اللسان كبير والرقبه سميكه تخينه يعني، وكمان الاشخاص اللي عندهم فكين صغيرين. كمان كبار السن بيكونوا اكثر عرضه لخطر الاصابه، لان الانسجه اللينه او الرخوه اللي حوالين مجرى الهواء بتضيق اكتر كل ما تقدمنا في العمر. احد الاسباب الرئيسيه لتوقف التنفس اثناء النوم هو زياده الوزن، لان المزيد من الانسجه والدهون حوالين الرقبه بيسبب ضيق لمجرى الهواء. نيجي بقى لايه هي الحلول لمشكله الشخير وتوقف التنفس اثناء النوم. العديد من الباحثين كانوا شايفين ان خساره الوزن هو الحل لتوقف التنفس اثناء النوم. كمان لازم الشخص يغير في بعض عاداته وسلوكياته، مثلا ان الشخص يرفع راسه او يعلم مخدات اثناء النوم، يحاول بقدر الامكان ينام على جنبه مش على ظهره، لان بكده بيقدر يفتح مجرى الهواء. ممكن مثلا تحط مخده ورا ظهرك وانت نايم على جنبك بحيث تمنع انك ترجع تنام على ظهرك تاني،
او انك تلبس تي شيرت مصمم بحيث يكون فيه كورة تنس جواه تخلي النوم مش مريح لو نمت على ظهرك وتخليك ترجع تنام على جنبك تاني. بالنسبة للأشخاص اللي عندهم الحالة طفيفة وبسيطة فتم إثبات إن تمارين الفم والحنجرة بتقلل من توقف التنفس أثناء النوم، زي إنك ممكن تغني قبل النوم أو حتى خلال اليوم وتقول كل مقطع بصوت عالي وتحاول تمد وتطول في آخر كل مقطع زي يا ليل لمدة ثواني. حاول دايما تنظف مناخيرك قبل النوم لو الشخير نتيجة احتقان بالأنف. ممكن تستخدم مضادات الاحتقان وغسول الأنف أو تستخدم محلول ملحي وتستنشق بخار المية. دايما خلي هواء الغرفة اللي هتنام فيها رطب لأن الهواء الجاف بيسبب تهيج للأغشية ويزود الافرازات اللي بتسد مجرى الهواء. ممكن كمان استخدام اجهزه مانعه للشخير ودي هدفها انها تخلق مساحه جوه الحلق عن طريق انها بتبعد الفك واللسان وتشدهم لبره. لو بيحصل لك انسداد بالانف مع النفس اثناء النوم ممكن تستفيد من حاجه اسمها internal nasal dilator او موسع انف داخلي، وده جهاز بيحافظ ان تجويف الانف يفضل مفتوح. بعض الاشخاص كمان بيستخدموا شريط لاصق على الفم عشان يمنعوا الشخير. لو كان الشخير بسبب بعض الادويه استشر طبيبك لوقف او تغيير الادويه دي. مع الحالات الشديده بيتم استخدام جهاز تنفس صناعي منزلي او جهاز سباب، وده جهاز بيحافظ على ابقاء مجرى الهواء مفتوح من خلال توفير تيار مستمر من الهواء تحت ضغط. في العاده الاطباء بيستخدموا الجهاز ده لتجنب التدخلات الجراحيه. في دلوقتي علاجات حديثه زي حقن خيوط البوليستر في سقف الحلق والطريقه دي اسمها بيلار بروسيدورز. طريقه كمان اسمها سومنوبلاستي ودي طريقه علاج حديثه بيتم فيها استخدام موجات راديو منخفضه القوه بتطلع حراره بتؤدي لتقلص الانسجه اللي موجوده في الحلق وسقف الحلق، وبالتالي تفتح فراغ اكبر وتخليك تقدر تتنفس بسهوله، ودي بتتم عن طريق طبيب الانف والاذن والحنجره تحت مخدر موضعي. اخر طريقه علاج ودي بعمليه جراحيه اسمها ليزر اسيستد يوفيولو بالاتو فارنجيو بلاستي، ودي عمليه جراحيه صغيره بيتم فيها ازاله الانسجه الزياده او المتضخمه من سقف الحلق ولسان المزمار، وفي بعض العمليات بيتم ازاله اللوز واللحميه واي نسيج زياده. اخيرا الشخير ممكن يكون او هو بالفعل شيء مزعج جدا ومضر للشخص نفسه وللي حواليه، لكن الشخير الشديد يستدعي انك تزور الطبيب، ولو ما كانش عشان خاطر اللي بينام معاك في الاوضه ينام مرتاح يبقى عشانك وعشان صحتك. في النهايه اتمنى تكون الحلقه عجبتكم، ما تنساش تعمل لايك وشير لو شايف ان الحلقه مفيده، ولو حابب تدعمنا ممكن تشترك في القناه، واشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. سلام.